أقول لكم شيء، ما فيش أحد مشغول، الكل تلفونه في يده، والكل يقرأ الرسائل لما توصله. إذ ما فتحوا المحادثات يقرأوا بالإشعارات. بس في شيء اسمه رغبتي فيك انتهت، ما عاد لك مكان في حياتي. فيبدأ يخلق أعذار مثل مشغول، نايم، ما فيش نت، النت يفصل، أو ضعيف، ما بالشحن. كثير أعذار ملينا منها. أغلب العلاقات تنتهي بهكذا، بالأعذار تافهة. الشخص إذا مش من ذاته يسأل فلا تلحوا عليه، ولا تقولوا وين كنت، وين رحت، ليش تتأخر بالرد، ليش تخرج من المحادثة. لو يشتيك كان تفرغ له، بس لك لوحدك.